terme à ce danger immédiat qui guette l'Algérie, qui est le nizam, le système des isabat, le système des clans qui détruit ce pays. Alors, est-ce que par la suite nous allons rentrer dans un angélisme ou dire qu'il n'y a pas de divergence? Non, jamais nous n'avons posé les termes, enfin le problème en ces termes-là. Bien au contraire, dès le début, moi-même et le mouvement Al-Rachad avons appelé à une discussion sérieuse avec tous les composants de ce Hirak. Et dès le début du Hirak, nous avons tenté une initiative avec laquelle avaient participé des gens de divers bords pour justement proposer une feuille de route qui avait été signée à l'époque par Moussim El Abbas, Karim Tabou. Certains se sont rétractés parce qu'on leur a fait la pression, etc. à l'époque. Pour dire quoi? Et c'est là que Saïd Sadi aurait dû comprendre cette démarche. Nous avons dit que cette révolution pacifique, dans l'unité, dans le respect des droits de tous, une fois qu'elle a mis en place un processus de changement de régime, doit mettre aussi en place une période de transition. Et c'est cette période de transition que nous voulions, d'une part, garantie par une application de l'armée, parce que c'est là où nous disons que l'armée doit être de la partie. If you have 15 minutes a day, I want to show you how to make $5,000 per month in passive income online in the next. بون الزول في الاول اي مازال ندع مثلا الزول اللي فرا الجيريان الزول اي الراو لاتير امازيغ بون مسيو مراد هنايا كاين بغا يقول كالرشاد ils sont dans la bonne voie الرشاد ماشي إرهابيين نورمال عنده الحق بون جست ان بوان بون واحد سقساني قال لي واش تقول في العلم نتاع الجزائر بو انا رايي خاص في العلم نتاع الجزائر هاوليك العلم نتاع الجزائر بور موا العلم هذا نتاع الجزائر اون سو مومون من 62 il vaut rien من 62 ما يسوى والو العلم هذا نتاع الجزائر مالغري ماتوا عليه الرجال سي فري بصح كي تشوف العلم هذا يرفد كيما يقولوا لك في الساحه العالم هذيك ما عادش نقريحها والعلم هذا مع الطبول دونك سي جو سوبورت لو درابو هذا باسكو مسيو طبون il se cache derrière ce drapeau donc je supporte طبول دونك العلم هذا un jour peut-être il sera lavé نغسلوه pour le moment اي واحد يسيبورتي العالم هذا يسيبورتي طبول هذا سي ميزاناليز بيرسونيل بون مسيو مراد هنا بك ريسبي بون بوتيتر اون الماماج حتى انا عشت بزاف لي ديسيني نوار بزاف بور زعما راك تقول انت بلي نظيف والرشاد نضاف اللي ما عندوش اللي عنده لي بروف يجيبهم بون لي بروف على الرشاد راهم باينين الشعب الجزائري كاع شافوهم سي با زون بروبليم سي نبداو هذوك البروميي بوان دو الحراك نتاع 16 فيفري 2019 كي خرجوا كاع لي زالجيريان خرجوا بور ان شونجمون راديكال ان شونجمون خرجوا كاع لي زالجيريان سي دي مليون اللي كانوا في الطريق خرجوا كاع يا با بروبليم ومن بعد مشاو شويه شهر شهرين 3 شهور 4 شهور السلميه شافوها الشعب ما تجيب والو اوتوماتيكمون السلميه ما الاستعمار هذا نتاع طبون ما يجيب والو بعد صحاب الرشاد بداو يتزوجوا مع الحراك هذا رجعوا الحراك هذا تاع الرشاد ماشي تاع الشعب الجزائري ماشي تاع لي زالجيريان كاع بداو البروفيتون دو لوكا كيما يقول دو لا فيبليس نتاع الناس ويكلاو كاع مخهم صحاب الرشاد
دونك كي تسمع في الحراك باغ اكزومبل اون بلان الجي سي دي فول سي دي ميلي دي جون كي تسمع الأغاني هاذو كيما يقولوا لك لا إله إلا الله والسيسي عدو الله اون بلان الجي سي دي ميلي كاسكو سافو دير حنا رانا جينا نسقمو الجزائر ولا نسقمو مصر وكي تشوف زيطوط راه حتى الألمان ودا مع صحاب الرشاد معاه وثما ثاني لا إله إلا الله والسيسي عدو الله هاو مليك شكون اللي كسر الحراك سي بيان صحاب الرشاد اللي كسروا الحراك نتايا مسيو مراد هنا باغ اكزومبل كون تو بارل كيما بروبر ما قتلت ما والو يا با بروبليم كيما بروبر ونبحث لسانك قتل باسكو انا كون جو فوا لي ديسيني نوار اون 88 87 89 قبل ما ينحيو كيما يقولوا لك لي زيليكسيون الجبهه الاسلاميه يا خويا انا كي نشوف واحد 16 15 في عمرو عليه نحيا عليه نموت سي لافاج تسيرفو ومع الضربه هذيك نتاع 5 جوي وين درتو الله افيك ان لازير نتوما نورمالمون راكم في الحبس باسكو نتوما اللي وخذتو لا جوناس الجيريان في لي ديسيني نوار نتوما اللي وخذتوهم بلسانكم ميم ما قتلتوش مي فوزيت لي بروميي نورمالمون اللي يدخلوا الحبس في الجيري نتوما كاع كومون ان جون دو 16 يروح يموت في سبيل الله لو كان ماشي نتوما اللي درتولو لافاج سيرفو كومون فهمنا يا مسيو مراد دهنا كومون كون ماشي نتوما اللي درتوهم لافاج سيرفو كيفاش لي ديرني طون هذه ابري لا شوت دو قايد صالح مسيو زيطوط il veut بلونشير لو فيس الجبهه الاسلاميه للانقاذ يقول لك ما قتلوش ابا قتلوا ذبحوا انا نشهد باسكو انا كيما يقول لك جي سوفي بوكو دو في انا كاينين الناس رايحين يخرجوا للجبل قلت لهم بالك تغلطوا بالك تبعوا هذو ما راهمش طريق ما تروحش الجبل باش تقتل خوك ولا تقتل ولا باباك ولا تقتل يماك هاي ليك لا فيريتي نتا مسيو مراد هنا نورمالمون لسانك على لسانك يطبق عليك شرع بيربيت ماشي غير انت كيما راكم كاع فهمنا لا شوت دو قدافي ابري موا دخلوا صحاب حداش كيما يقولوا لك ليبيا وزيطوط كان معاهم كاسك سافو دير كاسك سافو دير لا بريزونس دو زيطوط والاسلاميين في ليبيا هذو سي با دي بروف واش نزيدو لك moi si je parle ما رانيش نهضر على سعد جو لو كوني با سا مانتيريس با دو لو كونيتر ما نهضرش عليه ما رانيش ندافع بصح راني ندافع على الجيري راني ندافع على الجيري ماشي مراد هنا دونك دروك الا ما تفاهمتوش قبل ما تروح الكولونيال هذه راكم تقولوا عندنا لا فاي دو روت افريك كريم طابو افيك محسن بالعباس ولا غير كريم طابو ومحسن بالعباس اللي كاين في الجيري نو يا بوكو دو جون en Algérie il y a beaucoup d'intellectuels en Algérie ils sont كيما يقول لك خرجوا من الميدان على جالكم باسكو ما يتفاهموش معاكم على بالهم باللي نتوما vous voulez exploser l'Algérie كيفاش في تونس ثاني كيف راحوا الاسلاميين باش يرجعوا كاع التوانسه اسلاميين وما نجحوش دروك بقاتكم الجزائر والمغرب لا فيريتي مسيو مراد هنا الاسلام في الجامع ماشي دور دو لا موسكي وطبقوا كيما تحب في دارك طبقوا كيما تحب في دارك
انت راك عايش دون ان بي دو لايسيتي، راك في لا سويس ولا وين راك عايش كي السلطان، واحد ما يهضر معاك، واحد ما يجيب الوقت بيك، واحد ما يحاسبك واش راك دير. والالجيري لو بروميي بروبليم دو l'Algérie باش تتسقم l'Algérie تو دابور نخرجوا من الامه العربيه ونرجعوا لاصلنا امازيغ. سي البروميي بروبليم اون Algérie باش تسقم l'Algérie. نتوما صحاب راشد تبعتوها سلميه سلميه وفوز اتاكي دي ديمقراط سلميه سلميه. وين داتنا سلميه سلميه؟ وين رايحين السلميه نتاعكم باش تخرج الكولونيال هذا الاستعمار هذا نتاع الطبون افيك دي غرايف. يفو با بيي دامبو، ما تبعثش ولادك ليكول و 3 4 5 6 موا عام باش تخرجهم، ماشي بالسلميه كما تقوا يقولوا كاين شي ناس سلميتنا هي عرصاص نتاعنا، وانتم صبحوا العشيه راكم تهضروا غير على بهدلتونا كاع. Vous êtes complices les années 80 les décennies noires كيما راكم نتايا مراد كيما راكم كاع كعباس المدني كيما راكم كاع خدمتوا مع الحكومه. نتوما اللي وصلتوا ان جون دو 18 17 يقول لك نروح نموت ندخل الجنه. منين جانا هذا الهم هذا بكري؟ ما عندناش الهم هذا بكري. شفينا لي زالجيريان كاع سيدي ميزيلمون يا با بروبليم كاع. من نهار اللي دخلتوا نتوما باش تعرفوا الجيري ديروا شرعيه الاسلاميه، هاي النتيجه، هاي النتيجه. روح فريوها دروك نتوما، روح فريوها دروك نتوما وتقولوا حنا ملائكه ما درنا والو. نتوما لو بير والله. نورمالمون سي يورا يو جوستيس اون الجيري نتوما كاع تجيبوها بالحبس العبس. باسكو انا جو با كونداني ان جون دو 16 اللي خرج للجبل انايا باش يقتل في سبيل الله. جو كوندان اللي دارلو اللي غسلو مخو، جو كوندان اللي غسلو مخو لا رسول. دروك ديروا لا فاي دو روت. كيل فاي دو روت فوزافي؟ كيل فاي دو روت ابري واش صرا في لي زاني 90؟ باسكو نتوما ما ماتوش من لا فامي تاعكم. نتوما فوزيتي دي كريمينال. انا ماتوا من لا فامي تاعي على بالي الناس كيفاش قاساو. كومبيان دورفلان اون الجيري، كومبيان دو ميليتير كي سون مور، وعلى بالنا لي ميليتير ثاني قتلوا. بصح لو كان ماشي نتوما لي ميليتير ما يكونوش. نتوما اللي خدموا بيكم كيما راكم كاع كي حشاني كي انوار هدام كي العربي الزيتون كيما راكم كاع باللسان تاعكم. نعرفوكم مليح مليح وعاشنا معاكم. اون سي كاسكون دي tout simplement vous êtes des terroristes et vous voulez exploser la terre amazigh en général. Vous êtes des terroristes, vous voulez exploser la terre amazigh en général. نقولها نعاودها je prends ma responsabilité. J'assume ma responsabilité. كيما راكم كاع. لو بروبليم دو l'Algérie سي الاصل الاول. ونخرجوا من الامه العربيه. اخي نتوما راكم تقولوا الامارات حكمت الجزائر، السعوديه حكمت الجزائر. دونك il faut sortir de là. Il faut sortir de ce poison, de ce virus نتاع العرب. هذه هي لا رياليتي. وين راكم رايحين؟ وين؟ حاسبين ارواحكم راكم فريمون سيدي راو سي الفراعين. نتوما ما سويتو والو كاع. vous abusez لي كيما يقولوا لك لي ديمقراط ولا واحد مليح مسكين. هاو دروك في المسيرات في الجيري شكون اللي راه يخلط؟ غير صحاب الرشاد. باسكو خرجتو الناس كيما كسرتو لا ريفوليسيون تاع 88 وزدتو كسرتو لا ريفوليسيون تاع 2019. نتوما اللي كسرتو لا ريفوليسيون تاع 2019 parce que vous êtes pas honnête, vous êtes des mercenaires.
pour exploser la terre amazigh. Tout simplement. واحد ما راه ضد الإسلام. Personne qui est contre l'islam. Mais les gens, ils sont contre vous. Parce que vous êtes des faux musulmans. نقولها ونعاودها. هبلتوا الناس في لي زاني 90. كاع اللي خرجوا للجبل كاع رجعوا بالملايا. راهم عندهم دي باتيمون في باب زوار في السما حاكمين المارشي هذيك تاع التليفون في بليمسوس ولا وين في الكاليتوس ولا ما على بالي. سيتي ملياردير كاع. انتو هذوك كاع صحابك يا مراد يا شنو داير كاع. سرقتوا الناس هبلتوا الناس ذبحتوا البنات. مام الحكوميين دينا راس نتاعهم كاع كيما راهم كاع. انا شو با حكوميست انايا. انا ماشي من بلا مانيش من لابوليس نعدينا اقسمهم كاع كيما راهم كاع. كي لابوليس كيزبل كاع كيما راكم كاع. ودروك يلزم نبلاو فمنا. تديونا لا جوناس هذه لا دوزيام ميطود تديهم الهويه. هاي دروك راهم يخرجوا راهم يديوهم الحبس. شكون اللي راه يخرج صحاب راشد راهم يديوهم الحبس. باسكو مسيو زيتو il veut ça. il veut السلميه. السلميه ما تجيبش. Il y a plusieurs solutions d'éliminer الاستعمار هذا. بصح نتوما الاستعمار الثاني. دونك دروك on a deux ennemis. ماشي اسلاميه ماشي عسكريه. تو سامبلومون. ما نزيدوش نخافوا جوسكا كون. جوسكا كون راكم تغلطوا في الناس. جوسكا كون راكم تغلطوا في الناس. صح لاصل 90% ديال الجيران امازيغ. نتوما اللي جيتو بغيتو ترجعوا لالجيريا عرب. نتوما اللي راكم تحوسوا على المشاكل. باسكو امازيغان قبلوكم في ارضهم. نتوما بغيتو ترجعوا السكان نتاع ارض امازيغ كيما نتوما. واحد درك تفهمها. جا لدار يضيفتو درك بغا يقول لي خرج من دارك ولا رجع كيما انايا. نو سا مارش با. نهضروا اليوم نهضروا غدوه. اون نا با بور. الخطره هذه كيما جات عيينا. واش حاسبين رواحكم؟ vous êtes complices de 250 000 morts et combien de disparus. vous êtes complices. نورمالمون تدخلوا كاع الحبس. هذيك اللي ضربه هذيك نتاع 5 جويت تدخلوا كاع الحبس. كذابين منافقين. بديتو تديو تغلطوا في الناس تعطيو لهم ماكله باطل. لي زاني 88 89 في بوفاري في بليده باش تربحوا الناس. ودروك نمشيو معاكم. نو سا مارش با. اون فا با مارشي افيك فو. لي الجيريان فاقوا دروك. ماشي اسلاميست ماشي عسكريه ماشي رشديه. ما نستعرفوا لا بكريم طابو لا بمحسن بن عباس لا بمخيوبه لا بيرسون ما كانش معاكم. ما تقدرش تدي كيما يقول لك الخرفان مع ذيوبه. كومون مشي صحاب الرشيد ما خليتو حتى حاجه مليحه. صباح والعشيه تهضروا. وين راكم رايحين؟ لي زانتيليكتويال. واحد دكتور واحد بروفيسور واحد كيما يقول لك مبياو لي زسكلا. ويقول لك مسيو مراد هنا عطيونا لي بروف. هادو ماشي لي بروف. La présence de Zetot avec les islamistes en Libye en 2011, c'est pas les preuves. C'est pas les preuves. أنا نعرف صحاب زيتوت بيان. نعرفهم صحاب زيتوت بيان. جو سي مسيو الرشاد واش عندهم في راس تاعهم. كيما راكم. Vous êtes des criminels. اللي ما ذبحش بيدو ذبح بلسانو. باسكو انا جو كوندام با ان جين دو 16 الا دار حاجه في الجبل. جو كوندام مسيو مراد دهينا ومسيو زيتوت.
اكسترا، باسكو هما اللي داروا لافاج سيرفو لي جون هادو اللي ماتوا. كومبيان دو جون ماتوا، كومبيان دو ميليتير ماتوا، كومبيان دو ميليتير ماتوا. اون 90 في الالمان كانوا يمدوا ولاد عباس المدني يخلصوا لي جون الجيريان، لي جون ليبيان تونيزيان باش يروحوا يجاهدوا في الجيري، يعطيو لهم دراهم قبل ما يروحوا. انا شحال من واحد حكمته باش ما راش، عندي حسنه عند ربي ما راش يذبح خاوته. Je vous connais très bien, vous êtes que des criminels et vous resterez des criminels et l'Algérie il n'est pas à vendre à vous. سلمي رسلوان سمحونا لا رانا غالطين يا لي زالجيريان.